شو القصة أخي؟ نظارات وعطر، شو القصة؟ قل لي. قاهر النساء عنده لقاء غرامي. ما كان في لقاء غرامي. ليك أنا هلأ بالجامعة وشاطرة فيها كتير كمان، بس أنا ما بقرأ كتاب كل أسبوع مثلك وبقوي معلوماتي. أنا مدللة وما بعرف أطبخ وأغسل وحركاتي بتشبه حركات الصبيان. قرر فوراً، بدك تتزوج بنت شاطرة بالتنظيف والطبخ والغسيل؟ ولا بنت رومانسية تحبك؟